السلام. اليوم غنتقاسم معكم طريقتي في تحضير الطويجين ديال الكروفيت. كيجي خطير في المذاق، ساهل وبسيط جدا وكيتحضر في وقت وجيز، ما تشبعوش منه. خليكم معايا تشوفوا الوصفة على طريقتي. اولا كناخذ الكروفيت ديالنا، كنغسلها مزيان وكنقشرها وكنحيد ليها داك الخيط الاسود اللي كيكون في الوسط باش ما يعطيناش المرورية في الطويجينه ديالنا. من بعد ما كنساليها كنغسلها مزيان وكنقطرها وكنحطها جانبا. من بعد كناخذ الطويجين ديالنا، كندير فيه صوص الطماطم مع شوية ديال زيت الزيتون، كنخليها حتى كطيب مزيان وتعلك وتعسل لينا باش يجي المذاق رائع جدا. صافي. من بعد كنزيد ليها التوابل اللي فيها خرقوم بلدي، وكنزيد ايضا 3 ديال الضروس ديال الثوم اللي كيكونوا محكوكين، وكنزيد سكنجبير وكنزيد البزار، كندير ايضا شوية ديال القزبور. صافي. من بعد ما كتشحر لينا الطويجينه ديالنا كنزيدوا ليها الكروفيت. الكروفيت ما كتاخذش منا وقت كبير، فقط 5 ديال الدقائق. كنزيد ليها واحد عصره ديال الحامض، هنا ما درتش الملحة مع التوابل، زدت شوية ديال الملحة. صافي. وكنخليها كتشحر لينا وكنزيد ليها، كنزينها بواحد طريف ديال الحامض من الفوق، وشوية ديال زيت الزيتون. الطويجينه كتجي لذيذة بزاف، رائعة، مذاق مميز. صافي. وكنقدموها.